السلام عليكم، what's up guys، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. او البارح شاف، اليوم راي اليوم فيها sortie في الواعر. اليوم راح ن découvrir واحد parcours جديد في ال sud تاع سطيف، من جهة عين نزال. Normalement parcours شباب normalement. Donc نروحو شوفوه وانتم تشوفوا معنا، bien sûr هذا شيء معقول. تابعوا معنا. خلص la charge، دوك نهز الاوباش. عاود عاود، شنو قلت لهم؟ انا من نقعد. او قال لك دوك انا من نقعد. لا، ما خليتوش بلاصة مسكين من يقعد. ايه، دوك تقعد في l'avant يقلشوك شنو هي. صحيح. وصلنا الى المنطقه، شوف ذاك ال paysage. Ninja. شوف هذا كل هذا خير، هذا اللي راه الله يبارك. سهمي. والخبز هذا تاع هذا وحده. باش ما تعطينا شوية برك. وهذا الخبز تاعو هو يشحب الخبز. المهم انا لا تركبوا فيا ديما مع اللي يديروا السرعة لا. خاطر ماكش تحب اللي يديروا السرعة. هذا ساندويتش 3 fromages كاشير وشوية سالم. تضحك يا اسحاق. والله تحيا التويوتا. هذا راحت فيك تويوتا. السلام عليكم. قابل. بداية الطلعة كنا نسوفريو في الطلعة، كنا نضربوا واحد minimum واحد ساعة، ساعة ونص. هاي واحدة غير 5. كي نحكوا الفوق نقول لكم قدار الساعة. وصلنا الى الهدف المرجو منه. انتهت مرحلة الطلعة، سوف تأتي مرحلة النزول. قال لك ظهر، قال لك single كانش في الاحلام، ما نلقاوهاش، ما كانش في الاحلام ولا نلقاوه في الاحلام. سقلته بلو. Let's go. هنا déjà تحبس. اركب ال vélo. واش طحت؟ يعني في الخفيف بزاف. مين؟ شكون اللي قالك؟ تحكم لك الفوج هنا يعدمك. وراك رايح. تاني ما عبيش تسلها على خاطي. نستناوهم. باش تزيد la vitesse جربوها. ما تفيداليش ما نروحوش vitesse، هاك على بالك. وين كاين بلايص تطلق. الله بني هو في اخر لحظة. تاعهم قويين تاع غرقه، ما يبانوش تاع تراب. ما تقطعش عيبك تحل برك. It's time for free ride. الأنفاس قوي. سوايع خلصنا طلعة والهبطة ولحقنا للطوموبيلات. ماشي نعمة هذه، ها نعمة والله. لحقنا la fin تاع la vidéo، ان شاء الله ما تعجبكمش ولا ما عجبتكمش ما عندي ما نديركم، ولا عجبتكم ديروا j'aime، ديروا j'aime والله ما ديروا كاش ما حاجة، المهم ديروا وخلاص. بقاو على خير، بسلامه، بالعافية. هذا قال لك ما تصورنيش، حنا نصوروه مكره هي.